السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول صلى الله عليه وسلم: أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالعين. فعايزك النهاردة اديك كبسولات من رب السماوات بكف سيد السادات سيدنا محمد لتحصن نفسك من العين والحسد بإذن الله وحده، بإذن الله وحده، بإذن الله لا حسد ولا عين. ما تخافش من عين أي واحدة. النسوان والحريم اللي بتقعد في الشارع اللي عينها تقصف المسمار، أو الرجالة أو غيره، خايف من العين، خايف من الحسد. وكما قلت لك، حصن نفسك بهذه الكبسولات أولا، وكل كبسولة هتاخد منها 3 مرات صباحا.